السلام عليكم، صحيحتكم مزيانه؟ اموركم هانيه؟ بغيت نقول واحد جوج كلمات في هذا الفيديو ونمشي بحالي. قولوا لي فين كاين المشكل بالضبط. ما يمكنش تقول لي مشكل في الراجل وما تقولوش لي المشكل في المراه. انا دابا كاينه في المغرب حدا المحكمه، عندي جلسه ديال الطلاق ديالي. دابا تصدمت، المحكمة هكا بالعيالات، هك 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 هك، هك. يعني المحكمة عامرة بالعيالات كيطلقوا والبنات الشباب، يعني 26 27 30 عام. انا تصدمت، كمية تاع البنات كيطلقوا، اللي مجوجه بشهر، اللي مجوجه بشهرين، اللي يلا دايزه على 6 شهور، اللي منهم وحده اللي ضرتني في قلبي بزاف، بقات كتبكي، كتصوني عليه، كتقول له واش غنرجعوا ولا صافي ندخلوا عند القاضي، واش نزيدو نديرو فرصة اخرى ولا. كيقول لها ما بغيت انا معاك لا فرصة لا والو. عرفتي كنسمع فيه كيغوت في التليفون، كيقول انا ما عندي ما ندير بك، الله يعاوننا ويعاونك، شحال غنخسر عليك؟ مليون نخسرها عليك، جوج نخسر، علاش؟ علاش؟ قولوا لي فين كاين المشكل.